السلام عليكم. غادي نشوفو اليوم كيفاش نديرو لا بروغراماسيون ديال اون تمبوريزاسيون في لو لوجيسيال سيماتيك ماناجر. دونك الا عندنا شي غراف سيت اللي فيه اون ترانزيسيون، وديك لا ترانزيسيون على كونديسيون اللي فيها يعني على الوقت. مثلا باش ندوزو من واحد ليطاب لواحد ليطاب خصنا نتسناو واحد العدد ديال الثواني ولا واحد العدد ديال الدقائق. غنشوفو اليوم كيفاش نديرو لا بروغراماسيون ديالها في لو لوجيسيال سيماتيك ماناجر. اذا شفنا في الحصه اللي فات كيفاش نخدمو في سيماتيك ماناجر. دونك قلنا اول حاجه كنديرو واحد الدوسي، دونك اللي كنسميوه شي سميه اللي غنعقلو عليها، هو فين غادي نسجل البروجي ديالي وكنلونسي لابليكاسيون سيماتيك ماناجر. دونك هاد المراحل هادو درتهم. اللي بغى يشوفهم يعني بتفصيل اكثر رجعوا للفيديو اللي فات. دونك دابا غادي ندير واحد لو نوفو بروجي، نمشي فيشي نوفو سميوه مثلا غراف سي 2 مثلا، وكنجي هنايا وكنقلب على داك الدوسي اللي بغيت نسجل فيه. دونك انا درتو مثلا في البيرو سميتو اكزيرسيس 2. فوالا هو هذا. اوكي، من بعد هادشي كندير لا كونفيغوراسيون ماتيريال. دونك قلنا لا كونفيغوراسيون ماتيريال شناهي؟ هي كنقول البيسي ديالي اين اوتومات غادي نتعامل معاه. كنمشي لانسيرسيون ستاسيون، كنختار مثلا نختارو لا ستاسيون سيماتيك 300. فوالا كندير لها لا كونفيغوراسيون ماتيريال. دونك كندير اوفرير، ودابا هنا كنبقى ناجوتي لي زيليمون اللي كيكونوا هاد لا ستاسيون هادي. قلنا اول حاجه كنبداو بهاد البروفيل لي سيبور. هادشي هذا كله شفناه الحصه اللي فات، يعني في الفيديو اللي فات التفصيل. ممكن دائما ترجعوا تشوفوه بالتفاصيل. كنشوفوا عاوتاني لاليمونطاسيون، ها هي اي وحده فهادو. ومن بعد كنختار لونيتي سونطرال ولا البروسيسور. دونك نختارو هذا 314 سي دو بي ان تي بي. فوالا كبر هاد لاباج باش يبانو ليا. دونك هنايا قلنا داك لادغيساج بيرسوناليزي الا بغيت نديرو باش يبقاو يبداو ليا لي زونطري بزيرو و لي سورتي بزيرو. كندوبل كليكي هنايا وكنحيد لا فالور باغ ديفو، وكنديرهم كيبداو لي زونطري كاملين يبقاو يبداو بصفر. نفس الشيء بالنسبه لهنايا لي سورتي حتى هما. فوالا دونك دابا ساليت لا كونفيغوراسيون ماتيريال، وكندير هنايا sauvegarder enregistrer et compiler. فوالا كنسد هاد لاباج. من بعد هادشي هذا كنديكلاغي لي زونطري و لي سورتي اللي عندي. دونك في لا طابل دو منيمونيك، دونك على حسب الغراف سيت اللي غنخدمو عليه. دونك الغراف سيت هو هذا اللي غنخدمو اليوم. دونك اللي جديد فيه اللي غنحاولو نشوفو هو فيه اون تومبوريزاسيون. دونك من بعد المرحله جوج تتبقى واحد 10 سكوند كيفاش غادي نبروغراميها. دونك قلنا هنايا في لا طابل دو منيمونيك شنو كندير؟ نديكلاغي لي زونطري و لي سورتي اللي عندي. بالنسبه لي زونطري عندي اس 0، نعطيوها مثلا لادغيس او 0.0. اس 1 نعطيوها لادغيس او 0.1. وعندي اس 3 او 0.2. فوالا بالنسبه لي سورتي اللي عندي ثلاثه عاوتاني. عندي اش نعطيوها ا، دونك كوم سورتي نعطيوها ا 0.0. عندي كا ام واحد نعطيه ا واحد 0.1. وعندي كا ام جوج. دونك فوالا هادو هما لي زاكسيون اللي عندي ثلاثه ديال لي كابتور انغوجيستري.
دونك دابا غادي نبدا نصاوب البروغرام ديالي. كنمشي للبلوك او بي ان، دوبل كليك، كنختارو كنتاكدو انني عندي هنايا لونغاج كونتاكت. اوكي، دونك دابا غادي نبدا نكتب في البروغرام ديالي. قلت لكم ديك المره باش كاين اللي يقدر يوقع واحد المشكل، كان كيبقى ينقز لي باج الاخرين، دونك كنحيد هادو. دونك هاد لي زانفورماسيون سور لي منيمونيك وهادشي هذا كنحيدو. تا كومونتير رانا ما ندير بها. دونك هادشي هذا المشكل راه ماشي كلشي يقدر يوقع ليه. الا وقع لكم هذا هو الحل ديالو. الا مثلا كتكتب شي حاجه وكدير اونطري وكينقز لك شي صفحه اخرى، دونك هذا هو الا بغيتو تقولوا الحل. دونك دائما قلنا كنبداو بالانيسياليزاسيون. اش كندير في الانيسياليزاسيون؟ كناخذ شي ايطاب اللي ما نستعملش ام 100 مثلا بوان زيرو، ام 100 بوان زيرو، وكندير هنايا واحد لو فرون مونطون، ديتيكتي ان فرون مونطون هنا. دونك هاد السطر دائما كيتعاود هو كندير فيه ام 100 نقطة واحد. السطر هذا حفظوه لأن دائما تبقاو تستعملوه في هاد اللوجيسيال. وهنا كندير سيت ديال لا بروميير ايتاب، ليطاب انيسيال اللي هي مثلا نعطيوها لادغيس ان زيرو بوان زيرو. فوالا، ندير ان نوفو ريزو وندير دابا ليفولوسيون ديال الجراف سيت من مرحلة لمرحلة. دونك ملي تنوصل للمرحلة زيرو، ام زيرو بوان زيرو، و تندير البوطون اس زيرو، اس زيرو. اشنو غادي يوقع؟ كنشعل ليطاب اللي بعدها اللي هي ليطاب واحد، نو ام واحد بوان زيرو. واش كندير ليطاب زيرو؟ كنديزاكتيفيها. دونك اللي بان راه كنمشي بسرعه ولا مفهمش ملي كان شي حوايج كيفاش كندير لهم، يرجع للفيديو الاول لان فيه كاع هادشي اللي كندير دابا بالتفصيل، كل حاجه شناهي وبالتفصيل. دونك دابا شفنا ملي كنوصل للمرحله زيرو اشنو غادي يوقع. فاش نوركو على الزيرو كنشعل الواحد اللي بعدها وكنطفي الزيرو. نوفو ريزو، من بعد دابا فين وصلنا للواحد. ملي كنوصل للمرحله واحد ام ان موان زيرو ياك، وكندير دونك هنايا واحد الملاحظه بسيطه باش مبقاوش تضيعوا الوقت. ممكن ديروا كوبي كولي مثلا، بحال دابا لا فورم ديال هاد السطر هذا كتشبه لا فورم ديال السطر اللي من بعد منه. عندي شرط واحد من مورا ليطاب، دونك بلا ما نبقى ندير هاد لي سامبل كاملين، كنشد هادو ندير لهم كوبي بكونترول سي، ونجي هنا وندير كولي. اتونسيون خصني نمسح هذيك اللي كاينه بعداك، ماشي نحيد هادي، ندير كولي كونترول في ونبدل غير السميات. دونك دابا هنايا قلنا وصلنا لام واحد، الشرط اللي بعد منها هو اس واحد. ها هو اش كيطرا، كنشعل جوج المرحله جوج ام دو بوان زيرو، وكنطفي الواحد ام ان بوان زيرو. فوالا، دابا ملي كنوصلو ليطاب جوج، هنايا اللي كاينه شي حاجه جديده غنشوفوها اليوم هي لا طومبوريزاسيون، كيفاش نبروغراميها. دونك ليطاب جوج هي ام دو مثلا بوان زيرو. ملي كنوصل ليها اشنو غادي يطرا؟ دونك هنايا اول حاجه كطرا انني كنشعل طومبوريزاتور. دونك مع كنوصل ليطاب مع كنشعل الوقت كيبدا يحسب، يعني لا طومبوريزاسيون داك الطومبوريزاتور كيبدا يحسب هذيك 10 سكوند اللي بغيت نبروغرامي عليها. اون فوا كتسالى اشنو غيدير؟ غادي يطفي هاد ليطاب جوج وغيدوز ليطاب اللي موراها اللي هي 3. دونك هنايا كندير الشرط اللي غادي يخليني ندوز من ليطاب جوج لانني نشعل ليطاب 3 ونطفي جوج، هو لا بوبين ديال الطومبوريزاتور نسميوها تي ان. مازال ما بروغراميتش الطومبوريزاتور،
دابا هاد تي ان كتقول ليا غير فاش تسالى ديك 10 سكوند اللي غادي نبروغرامي دابا كندوز فين كندوز لهنا. اش غندير سيت ديال ليطاب اللي بعدا ام 3 و ريسيت ديال ام 2. فوالا. دونك هنا كنقول ليه فاش نوصل للمرحله 2 وتنتهي ديك المده ديال 10 سكوند، انا مازال ما بروغراميتهاش. دونك هاد تي هادي بحال قلتي داك لو كونتاكت اوفير اللي كيتسد فاش كيتسالى الوقت ديال الطومبوريزاتور. اش غدير؟ شعل ليطاب 3 وطفي ليطاب 2. دابا غادي نبروغرامي دابا الطومبوريزاتور مع كنوصل للمرحله الجايه ليطاب 2 ام 2. اش غندير؟ غادي ندير اون باراليل، غادي نشعل واحد لابوبين ديال الوقت. ها هي. دونك غادي نقلب عليها كاينه هنايا temporisation. فوالا الدوسي فيه temporisation ونخدمو بهاد اس او. فوالا. دونك شنو كندير الفوق؟ تندير السميه ديال التومبوريزاتور. دونك انا خدمت التومبوريزاتور تي ان هو، ولتحت كنبروغرامي الوقت. كيفاش كنبروغرامي بهاد الفورما هذا اللي غتشوفو دابا. دائما تندير اس ياك 5 تي دياز وكنكتب المدة. مثلا هنا عندي 10 سكوند 10 سكوند. فوالا اونطخ. دونك شنو كيعني دابا هادشي هادي اللي بغينا نفسروه؟ دونك ملي كنوصل للمرحلة 2 ام 2 اش كيوقع؟ كندوز لو طومبوريزاتور تي ان كيشعل، تيبدا يحسب على الكونتاكت ديالو اللي هو هاد تي ان. دونك الطومبوريزاتور هو هذا. مع كتوصل للمرحلة ام 2 كيشعل هو وكيبدا يحسب 10 ديال الثواني. ملي كتسال 10 الثواني اش كيوقع لهاد لو كونتاكت اوفر؟ كيتسد. ملي كيتسد كنشعلو ليطاب 3 وكنطفيو ليطاب 2. دونك هادي هي كيفاش نبروغراميو ان طومبوريزاتور. دائما مره نبقى ندير اونغيستري باش ما تضيعش لي الخدمه ديالي. دونك ندير ان نوفو ريزو سطر واحد اخر نكمل ليفولوسيون د غراف 7 نوفو ريزو. دونك شنو بقى ليا؟ بقات ليا من 3 ل 0. دونك نفس الفورما ديال قبيله نديرها كونترول في نبدل غير السميات. دونك انا منين نوصل داكشي اللي ديجا كوبيت قبيله نبدل ليه غير السميات. منين نوصل للمرحله 3 ام 3 الشرط اللي بعدها هو اس 3. اشنو غندير؟ غادي نشعل ليطاب لي مورا 3. مورا 3 كنرجعو للزيرو وكنطفي ليطاب 3 0. دونك ليفولوسيون ديال الكراف سيت احنا دابا درناها كامله. شنو دابا غادي ندير؟ غادي ندير لي زاكسيون هما اللي بقاو ليا. نوفو ريزو بروغرامي لي زاكسيون ديالي كل وحده بوحدها. شنو هي لاكسيون الاولى؟ مثلا اش. دونك نجي هنايا ناخذ هاد بين قوسين البوبين هنا ندير فيها اش. فين كاينه دابا هاد اش؟ دونك كاينه اولا كاينه في ليطاب 1. غادي ندير بحال هكا ام 1.0. وفين كاينه تاني؟ كاينه معاوده في ليطاب الثالثه. دونك هنايا غادي نحاول نجي من هنا ونديرها اون باراليل معاها. دونك ليطاب 3 ام 3.0 ونسد هنا الباراليل. سوا نجرب بلا سوغي، كنظن جربتو بلا سوغي راه فوالا. اولا نكمل الباراليل ديالي بالبوطون اللي كيكمل من الفوق. دونك وصلنا ليطاب 1 كتشعل لاكسيون اللي فيها اش. وصلنا ليطاب 3 راه كتشعل اش. ندوزو لي زاكسيون الاخرين. نوفو ريزو لاكسيون الاخرى اللي كاينه كام 1 دوبل كليك. كام 1 فين كاينه؟ كاينه في بلاصه وحده في ليطاب 1 اللي هي ام 1.0 ام 1.0.
0.0. واخر وحده دونك ليطاب اللي لاكسيون اللي موراها عفوا KM2 فين كاينه KM2 كاينه في ليطاب 3. دونك ملي نوصل ليطاب 3 ندير لاكسيون KM2. فوالا دابا ساليت لا بروغراماسيون ديالي كامله. دونك لينيسياليزاسيون، ليفولوسيون د الغراف سيت كيفاش كيدوز من مرحله لمرحله، و لي زاكسيون. دابا اللي غادي غندير لا سيمولاسيون. قلنا كنمشيو لهنا كنشعل لوطومات فيرتوال. غادي ندير هاد البوطون باش يبقى ديما باين، واخا نبقى ندوز من صفحه لصفحه يبقى باين. ودابا اللي غادي نصيفط هاد لا ستاسيون اللي عندي هادي، غنصيفطها كامله لوطومات فيرتوال. دونك كنجي كنسيليكسيونيها وكندير شارجي. وي دونك دابا راه تشارجا. دونك بغيتو تعاودو تشارجيو هاد لو بلوك هذا اللي هاد البروغرام باش تاكدوا شارجيو، سينو راه ماشي يا هو راه الا اكزيست ديجا راه كاين، ماشي ضروري. الا درنا فيه شي تغيير ولا شي حاجه ديك الساعه ممكن نصيفطوه. ودابا غادي ندير لا سيمولاسيون ديالي. دونك ندير النظاظر هنايا باش يبان ليا السطر اللي شاعل، وكندير ران. دونك بالنسبه لي زونطري ولي سورتي هما راه كاينين عندي هنايا بلا ما نعاود نزيدهم. باش تشوفوا منين كنزيدوهم رجعوا للفيديو اللي شفنا الحصه الفايته. دونك ران ها هو دابا تلونسا. ها هو دابا وصل فين كاين، ها هي شاعره بالخضر ليطاب 0. غنورك على اس 0. شكون هي اس 0؟ دونك هنايا ها هي اس 0 نورك عليها. مع غنورك عليها غادي تشعل ليطاب 1 وغيشعلو جوج لي زاكسيون اش و كي ام 1. هانتوما شوفوا من ردوا البال، فوالا هما شعلوا. ها هي اش، ها هي كي ام 1. حتى في السطر ديالهم هنا راه غتلقاوهم شاعلين بالخضر لي زاكسيون. فوالا دونك هنايا انا دابا فين؟ في ليطاب 1. دابا ردوا البال، مع غندوز ليطاب 2 غنورك على اس 1. غندوز ليطاب 2 غيطفاو لي زاكسيون وغيبدا طومبوريزاتور ديالي كيحسب 10 سكوند. ها هو دونك هاد طومبوريزاتور تلونسا مع غتسالى 10 سكوند. هي 4 3. ها هو شاعل ليا ليطاب 3 ولي زاكسيون في ليطاب 3 هما شعلوا. دونك دابا اللي بقى ليا هو انني نرجع للزيرو. دونك هنا غنورك على اس 3. اس 3 هي هادي، كنطفي هذا. اون فوا غنورك على اس 3 راه غيطفاو لي زاكسيون اللي شاعلين هنايا وغادي نرجعو للبدايه. فوالا انا رجعت ليطاب 0. كنسالي كندير ستوب، كنحيد هاد النظر هادو. ممكن نسد لوطومات فيرتوال. نون بلا ما نسجل لوطومات فيرتوال كاين البروغرام ديالي راه غادي ندير ليه كونترول اس باش يتسجل. دونك هانتوما شفتو دابا كيفاش نديرو لا بروغراماسيون ديال اون طومبوريزاسيون ياك. دونك اللي غادي ديروه هو انكم حاولوا ترجعوا لدوك لي زيكزارسيس اللي كنا درنا في الغراف سيت، بحال ديال هذاك ديال لي بيدون دويل راه فيه طومبوريزاسيون، وواحد اخر تا هو كنا درناه. المهم رجعوا ليهم وحاولوا تبروغراميهم بجوج